السلام بنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كي داير مع الصحه؟ نتمنى تكونوا في افضل الاحوال يا ربي. هذا الفيديو راه حطيته في القناه وما بغاش يخدم، ما عرفتش علاش، ودابا عاودته في المونتاج، ونتمنى يا ربي تكون الامور كلشي مزيان يا ربي. هذا الجديد ديال العيد مع الكرداس، كنت سجلته حبيت نشاركه معكم، واخا داز الوقت ولكن ماشي مشكل. انا الاهم عندي هي تشوفوا داك الشيء اللي درت في العيد. هنا هذا دوك الحيمات ديال الضلعه، وداك اللي تيكونوا في دوك الحيمات ديال الشفق. انا صراحه الكزا ضيع لي داك التقطاع، ما صاوبوش ليا مزيان، ولكن معليش ماشي مشكل. المهم اني صاوبت الجديد والدياله، كما تلاحظوا الدياله ضيعها من هاد القنت هذا، ولكن واخا هكاك صاوبته. هنايا الكرداس، عندي الطريفات ديال اللحم، درت هاد الطريفات هكا د اللحم مقطعين شرائح، والكرشه حتى هي هكا شكل مستطيل، وهاد الطريفات ديال القرجوطه مع ديال الشحمه وشويه دريه. هذا داك المصران اللي تيكون فيه الشحمه، هذا راه حتى ملحته ودرت ليه العطريه عاد قلبته. وهادو هنا دوك المصيرنات باش غادي نلوي الكرداس. هاد الطريقه صراحه جديده وبغيت نوريها لكم، عجبتني قلت غنشاركها مع البنات. هذه هنا الملحه بكميه وفيره، ودرت فيه شويه د الربيع، قزبر حبوب والابزار والخرقوم البلدي، ما درتش الزعفران الصناعي. صافي هنا ملحت اللحم مزيان، عطيته الملح مزيان حيت خفتو عليا، بالاخص انا ما عنديش السطح فيه غادي نشر، ندير غير فواحد الشوجم تدخل لي من الشمس. صافي ملحت مزيان كاع دوك الفلحات اللي فلحت اللحم، ومن جهه العظم ضروري جهه العظم حتى هو ندير الملحه. تلاحظوا رانا ملحت هادشي مزيان، عطيت الخاطر وبقيت غير بشويه حتى كل دوك اللحيمات كلهم درت لهم ملحه، ما خليت حتى بلاصه بلا ملحه، كلهم دوزت عليهم ملحه. كما تلاحظوا درت الملحه بزاف، صراحه تنخاف انا نقدد يضيع عليا، تنعطي الملحه بزاف، تنقول اللهم يكون كتفي الملحه ولا تبقى شي بلاصه هكا غادي لابد تضيع، ما غاديش يبقى مزيان. وبالاخص اللي تكون عنده الشمس، ما عندوش السطح فين ينشر، تكون الشمس قليله، ضروري نكثر الملحه. صافي مشيت كاع مع هاد الحيمات هكا كما تتشوفوا كلهم دوزت عليهم الملحه، وغادي نخليكم حتى غادي ندوز الملحه على كلشي حتى الكرداس، داك الشحمه، المصره اللي غنلوي على الكرداس، كلهم غندوز عليهم الملحه. صافي نخليكم هكا تلاحظوا التملاح ديال اللحم وديال الكرداس.
بعد ما درنا الملحة في المصارن وفي الكرشة وفي الشحمة وفي القديد، تنلاحظوا ان داك الماء ديال اللحم تيخرج مع الملحة. صافي دابا تنزيدو التوابل ديالنا، تندير الخرقوم كما لاحظتوا في المصارن، وغادي نجيب القديد غندير فيه حتى هو نفس التوابل، الخرقوم شويه ديال الابزار وشويه ديال قزبر حبوب. ضروري قزبر حبوب في القديد مع الكرداس، الابزار غير شويه ماشي بزاف، والخرقوم حتى هو ضروري يكون بالزيت. صافي غادي نبقاو بحال هكا ندخلو دوك التوابل في اللحم، وغادي نخليوه. انا خليته بات ليله كامله في الثلاجه. درتو في الثلاجه ملي درتو التوابل مزيان، درتو في الثلاجه ليله كامله باش دوك التوابل يلا تيدخلوا للحم، وحتى داك الخرقوم تيعطي اللون ديالو مع اللحم. تيطلق الماء ملي درنا بالملحه، غيطلق الماء، الخرقوم غادي ينسجم مع اللحم وغادي يعطي حتى اللون مزيان. صافي هكا غنمشي مع اللحم كامل ودوك المسرنات كما لاحظتوا، وغندير الشحمه والكرشه حتى هي غادي نفس الطريقه اللي درت القديد غنديرها حتى بالنسبه للكرداس. ديك الشحيمه اللي غندير في الكرداس ودوك طريفات الخرجوطه ديال اللحم اللي غنستفتهم في الكرداس، راه درت لهم التوابل، وغادي نخليهم يباتوا في الثلاجه كما قلت ليله كامله، وعاد نسقطرهم وعاد تشوفوا الطريقه كيفاش باش لوث الكرداس. صراحه طريقه زوينه وسهله. من بعد ليله كامله درت اللحم في الثلاجه، وسقطرته في شبيكات حتى تحيد من داك الماء كامل ديالو، انه نشف شويه مزيان، ودهنته بالزيت. ضروري ندهنو بالزيت حقاش الزيت يدير لواحد الحمايه باش هكا الحشرات ما يجيوش فوقو، الغبره كذلك ما تتلصقش فيه. تيبقى القديد ديالنا مع الكرداس تيبقى نقي ومزيان. ضروري هاد الطريقه تنديرها انا ديال الزيت، اللحم كامل الدياله وداك القديد كامل، الطريفات اللي غندير في الكرداس من الداخل، اللي غنعمر بهم الكرداس من الداخل حتى هما كلهم ندوز عليهم بالزيت. ضروري ندهنهم بالزيت حقاش كما قلت الزيت راه تيعطي واحد الحمايه للقديد، ما تيخلي حتى شي حاجه تحط فوقه. سبحان الله العظيم، هاد الطريقه اللي تندير ما تتخليش القديد يضيع ولا اي شي حاجه تدوز عليه، تيبقى مزيان. صافي غندوز كل دوك اللحيمات الشحمه كلشي، ما نخلي حتى شي حاجه، حتى دوك المصارن باش اللي غادي نلوي بهم الكرداس حتى هما ضروري ندوز عليهم الزيت. كلشي الكرشه حتى هي اللي غندير في الكرداس، هادو اللحيمات اللي غادي نعمر بهم الكرداس هما والشحمه، وها الكرشه حتى هي اللي غادي نديروها كرداس. ضروري ندوز عليها الزيت، ونلاحظوا حتى فاش نبداو نلويو الكرداس، وغنوريكم الطريقه كيفاش. الا بانتنا شي بليصه هكا ما فيهاش الزيت غندير لها الزيت. ضروري الزيت في اي بلاصه واخا ما تكون غير شويه ما فيهاش الزيت، ضروري خصني ندوز عليها الزيت باش تثبت تعطي ديك الحمايه وتبقى مزيان. صافي غنجيب هكا شي حاجه علاش نحط، بحال انا درت هذه ديال الربيع،
غنحط فوقها باش نصاوب هاد الكرشه. هكا سرحتها هكا على شكل مستطيل، وغادي نبدا نعمرها. نبدا ندير طريف ديال الشحمه، طريف ديال القاجوطه، طريف ديال الدكاريه، طريف ديال اللحم. غادي ننوع، ما نديرش غير حاجه وحده، كل حاجه منها شويه. طريفات ديال اللحم، الطريف ديال القرجوطه، ديال الشحمه، كل حاجه ندير منها شويه. بحال تلاحظوا دابا هذه ما كانش فيها الزيت، ضروري ندير لها الزيت، وراه تيبقى مزيان فاش ينشف ما تيطيحش. واللي خافوا يضيع يديروا في الفريغو من بعد ما ينشف، حتى ينشف عادي يديروا في الفريغو. كما تلاحظوا نوعت كل حاجه، درت منها شويه، تيجي المذاق ديالو رائع بزاف. صافي غنمشي على هذا الشكل هكا حتى نساليهم كلهم. دابا غادي نبداو نلويو في الكرداس. شديت الكراس ديال المصران من هكا من الجنب، غنجي حتى الوسط وغادي نبدا نلوي. غادي نمشي بحال هكا على اليمين ونعاود نرجع على اليسار، نلويه مزيان. زيرتو باش ما يتحلش ليا الكرداس، تنزير مزيان ونعاود نرجع المره الثانيه. دائما مره على اليسار مره على اليمين حتى ندير العدد ديال اللويات اللي بغيت، وتنعقدو مزيان. عقدتو ماشي 3 خطرات ل 4 حتى ديك العقده ما غاديش تنجربها واش غتحل ولا ما تحلش. لقيتها غادي تحل تنعاود ليها العقده مزيان، المهم حتى ما تبقاش تحل ليا العقده. صافي غادي نمشي على هذا الشكل هكا. صراحه الطريقه سهله احسن من ديال الخيط،
كما تنعرفوا الخيط فاش الكرداس يبس لينا هذاك الخيط تيبقى لداخل، خص حتى يرطب وعاد نحيدوه. هاد الطريقه ديال المصران لا سهله، هي في بلاصه الخيط تتعقد بها نيت الخيط، تتعقد بها بحال شكل الخيط، وفي نفس الوقت انها انه المصران تيبقى حتى هو ما تعطي داك الشكل جميل، وفي نفس الوقت ما تيصدعش بحال الخيط ضروري خصنا نحيدوه. خصنا هاد الطريقه تجي صراحه سهله، وحتى المنظر ديالها زوين، تيجي داك الكرداس صراحه رائع بالمصران. صافي غنديرو بحال هكا، نبقى نعقد نلوي مره على اليسار مره على اليمين، ندير عدد دوك اللويات اللي بغيت ندير، وصافي تنبقى نعقد هكا. وديك المسافه اللي ما بين كرداسه وكرداسه ديال المصران نحاول بانني نضوبلها. وها هو الكرداس ديالنا من بعد ما ساليته صراحه تيجي الشكل ديالو رائع بزاف. حبيت نشارك معكم هاد الطريقه اللي تندير. ودابا غادي نديروه في النشار في شي حبل هكا يكون جديد ما يكونش مستعمل. صافي غادي نخليوه حتى ينشف في الشمس ويبس. اللي بغى يديرو في الفريغو يديرو، اللي بغى يخليه هكا يخليه. انا تندير انا فاش يبس نديرو في الفريغو حقاش تنخاف يضيع ولا شي حاجه. وشكرا لكم، ولا عجبكم لا فيديو ديروا بارطاج ان شاء الله حتى نتلاقاو في لا فيديو اخر، وشكرا لكم بزاف.